واحد طول عمره يشوف منتخبات الدنيا كلها بتلعب، نفسه يشوف منتخب بلده بيلعب كورة. حلم سنين، حلم سنين نشوفنا واحنا بنبوظي كورة كده وعندنا هوية وشكل. كرهتونا في البطولات وفي التوقف الدولي كله وفي اللي عمل فكرة المنتخبات. كنا مشيناها دوريات يا جدعان طول السنة، ما كانش حد هيتضايق والله. المنتخب الوطني، منتخب مصر، المنتخب التاني، يتعادل في المباراة التانية في آخر دقائق، في سيناريو مثير للجدل، عشان ندي نفسنا أمل للماتش الأخير ماتش الأردن، الفوز والتأهل كتاني مجموعة. كفاية بقى الكلام ده، كفاية الكلام ده وكفاية قرف بقى، كفاية قرف بقى. عشان بجد احنا أوحش من أوحش حد في البطولة. عشمنا نفسنا اول ماتش، قلنا بس احنا كده ايه اداء والعيال عندها روح وجرينتا وبنلعب ماشي. ضيعنا بلانتي، جبنا ضربة جزاء عشان خاطر كنا نستاهل ان احنا نكسب او على الاقل نتعادل. كفاية بقى الكلام ده، احنا ما بنعرفش نلعب كورة، نعترف نقول ده بقى بكل سنة. الواحد جاله في الجدران شغف من الكورة كلها بسبب الكرة المصرية. مش هقول لك بقى المنتخب والأندية، ده الكرة المصرية كلها حاجة تقرف، حاجة تقرف. ايه ده يا جدعان؟ احنا ما بنعرفش نلعب كورة. يعني هو الموضوع مش محتاج تعقيد او تفكير او تكتيك ونطلع بالساعات بنحلل. لا يا جدعان، احنا ما نعرفش يعني ايه كوره، ما نعرفش اساسيات الكوره، ما نعرفش الكوره المفروض بتتلعب ازاي 90 دقيقه، ان هم شوطين الكوره مدوره، التبديلات بتتعمل في التوقيتات امتى، اللعيبه دي المفروض تكون بتعمل ايه، المراكز المفروض يكون ايه دوره. احنا ما عندناش اساسيات الكوره. احنا امبارح كنا بنلعب ماتش مفروض انت طالع من تعادل بطعم الخساره قدام الكويت على اسهل فريق في المجموعه عشان خاطر تدخل للامارات الخصم التاني الاضعف، لان انت شايف مستوى الاردن في البطوله، شايف الاجوان اللي الاردن بتجيبها في البطوله، شايف مستواهم، الناس كسبانه اول ماتشين وانت كنت بتلعب ماتش الامارات عارف ان الاردن كسبان الماتشين وبقى معاه 6 نقط، فانت عندك حوافز تكسب. ايه بقى ده؟ ايه ده والله؟ ايه السيناريو اللي اي حد قاعد بيتفرج عارف ان ده هيحصل؟ انت ماسك كوره استحواذ سلبي، ولا بتعمل حاجه خطيره على الجون، ولا شوت شوطه، ولا شفنا حارس الامارات ده في كوره واحده. التشكيله عناد في عناد. الكابتن حلمي طولان، انا اسف، في تاخير في الفكر يعني. الناس كتر الف خيرها، الناس جابت بواقي المنتخب الاول راحت شاركت في بطوله، اللعيبه دي نفسيتها بتتدمر. بس يا جدعان احنا ما بنلعبش، احنا ما بنلعبش، احنا عمالين نبازي لبعض في نص الملعب عشان خاطر نرجعها لبسام، عشان خاطر نبازيها لبعض في نص الملعب عشان نديها لمصطفى سعد ميسي يمرقص فيرجع لنص الملعب، فيديها لاسلام عيشه، اسلام حنكيشه يقعد يمرقص نرجعها لنص الملعب نديها لبسام. احنا بنعمل كده بس عشان خاطر انت عارف وحاسس من جواك وانت بتتفرج ان الامارات هتروح عليك بمرتده هتجيبها جون. هو اللي حصل. ايه؟ العب بقى، اتنطط، اتشقلب، اتشنكل، اتهبد على دماغك، انت ما بتعملش حاجه، انت موجود شكل في الملعب ب 11 لعيب، الاستحواذ 70%. يا فرحتي بالاستحواذ، لا برافو على الاستحواذ. هنكتب بقى واحنا خارجين من البطوله ان احنا في ماتش الامارات كان استحواذنا 70%. لا يا ولا ايه ده؟ ايه القرف ده يا جدعان؟ ده الجماهير قاعده بجد. انا لما الجون جاء الاولاني بتاع مروان حمدي ما ولا فرق معايا، ولا حسيت بان انا جوايا باور لان انا اقول هي حتى، لان احنا وحشين. في كفايه بقى السيناريوهات الهبله دي ومنتخب مصر ولحد اخر ثانيه. يا جدعان احنا وحشين، وحشين بجد. الامارات ممكن تمسح بكرامتنا الارض الماتش الجاي، وممكن بالحظ وبالهبد وان هم كده كده مش فارق معاهم الماتش فيسيبونا نتاهل. لكن احنا ككوره لا، احنا مستوانا بقى بشع، مستوانا بقى بشع في كل حاجه، في اللعيبه الاساسيه وفي التبديلات. يمكن كام لعيب بالاسم اللي ممكن تقول لحد دلوقتي عملوا اللي عليهم في الماتش. المنتخب وصل بمرحله للبشاعه ان هو مش عارف هو عايز ايه من الماتش او من البطوله كلها. انا بالنسبه لي التشكيله الاساسيه يعني كام لعيب؟ اكرم، بسام، بس بجد بس الناس الوحيده اللي من الماتشين اللي لعبناهم ممكن تقول ان هم عملوا حاجه فعلا وعملوا دورهم بانسب شكل. غير كده كلها بتعبط،
كلها بتعبط ولا تصلح ان هي تلعب درجة رابعة في الدوري الممتاز لو احنا عندنا كورة زي الناس بره. اتفرج احنا هيحصل فينا ايه في افريقيا، اتفرج هيحصل فينا ايه في كاس العالم. طبعا شوف ريل كاس العالم والقرعة، اتفرج احنا هيحصل فينا ايه في البطولات اللي هنلعبها كلها مع منتخب مصر. احنا هتتشقلب فوق دماغنا. ليه؟ لان احنا ماشيين غلط، واضحه وصريحه. احنا ما نتقارنش باي منتخب في افريقيا دلوقتي كبير. ما تتقارنش. انت التصنيف التاني على افريقيا ازاي؟ انا ما اعرفش بياخدوها بايه، انا مش عارف. انا مش بكره المنتخب، بس انا بقول لك ان احنا بمستوانا ده احنا ما نستاهلش اي حاجه في الكوره، ولا نستاهل نتاهل، ولا نستاهل. انت تخيل في اخر يتاهل الكويت تاني مجموعه، يكسب الماتش الجاي الامارات وانت تروح خسران من الاردن، الكويت يتاهل. الكويت اللي ممسوح بكرامه الارض من كله يروح متاهل. بجد احنا مقرفين. ده اللي اتقال على مشوار منتخب مصر لحد دلوقتي في كاس العرب. نتمنى من كل قلوبنا ان الماتش الجاي بماتش الاردن نلاقي رونالدو 11 رونالدو في الملعب، و11 ميسي، و11 نيلة على دماغكم. العبوا كوره، قرفتونا عشان الجماهير حقها بقى تتفرج عادي زي الناس كده يا اخي. زي الناس البطوله كلها نتائج وجوان. ايه الجوان اللي احنا بنجيبها؟ ايه ده؟ ايه السيناريوهات دي وايه القرف ده؟ كفايه يا جدعان، كفايه بجد، كفايه كوره يا جدعان، كفايه كوره. لو احنا مش هنتغير نبطلها. وشكرا.